بعدني عم جرب بدي اقول لك ليش تأخرتي؟ شو بدك مني فريد؟ يعني الحكي مش حلو على الواقف. عادي. رزق الله هديك الايام كنت تعدي هيك بكل قلب قوي. على عمو عم تتحلي يوم بعد يوم يا لورا. لو عارف انه الزواج بحليكي كنا جوزناكي من زمان. اللي عم تعمله باعصابي حرام. وانتي مش حرام عليكي تعذبيني؟ شو بدك فريد مقابل انك تبعد عن طريقي؟ لا لا يا سمرة، قلت لك يا حياتي الحياة بدها شوية رواق، بدك تروقي. لك تقبرني هالتطليعة. شوفي حبيبتي، أنا ما ببدلك بكنوز الدنيا، لأنه أنا ما عندي أغلى منك بهالدنيا. كنت أعتبرك محل بيي يلي معرفته كل حياتي. كنت بحاجة لبيي ولقيتك حدي. استغليت ضعفي وطفولتي صحيح صحيح، كان في بيناتنا علاقة حلوة كتير. علاقتنا خرقت الزمن يا لورا، بس أنا حافظت عليكي وقدرتي تتجوزي بكل كرامتك. شو يعني؟ يعني أنا ما أذيتك. دموعك غالية علي لورا. إذا كانت غالية عليك ليه عم تعمل هيك؟ تتفرج عليها؟ أنت لازم تفهمي، أنا اللي عم بعمله مش بإيدي. أنا ما فيني أبعد عنك، ولا أنت فيك تبعدي عني لأنك بتحبيني. مش بالصورة يلي أنت بدك إياها. رجعنا لنفس الأسطوانة بعد كل هالشي. أكيد رح تقولي لي أنا بحبك مثل بيي. أنا حبلة فريد. إيه مبروك، بفرح لي. لو سعادتي بتهمك مثل ما عم بتقول، لو عن جد بتحبني وبتخاف علي قد ما بتحب بنتك أليس وبتخاف عليها، بتنسى كل شيء اسمه ماضي. إذا عملت يلي عم بطلبه منك بتكون عملت لي جميل ما رح انسى لك إياه كل حياتي. يعني بتأكد إنه الورد مثل ما طلبته وصل؟ كثير منيح. please فيك تبعت لي حدا لأدفع لك الفاتورة؟ باسم آدم البحري. ميرسي.